الملتقى التربوي العربي ومؤسسة الدراسات الفلسطينية بالتعاون مع مؤسسة روزا لوكسمبورغ يقدمون جمعات راديكالية. تستكشف هذه السلسلة من الندوات الافتراضية التجليات المختلفة للتربية الراديكالية الفلسطينية على مدار قرن من الزمان وما نتج عنها من أنماط تربوية، على أمل أن تساهم في حراك إقليمي وعالمي نحو شكل جديد من التربية والتعليم. الندوة العاشرة: التربية الراديكالية والتحرر الوطني. المتحدثون غوستافو إستيفا، أباهر السقة، نبيل اسبانيولي، منير فاشي، ونسرين عبد العال. بالنسبة إلي وهذا اللي مارسته من 71، إنه أعمق عمل سياسي هو أن يعتبر الطفل إنه هو مرجع وليس فقط مستهلك. وكيف بستعملها؟ لأنه اشتغلت 5 سنوات في المدارس من 73 ل 78، فكنت أسأل، يعني أبدأ في أسئلة كتير بسيطة. أسأل مثلا الأطفال 1 زائد 1 قديش؟ يقولوا 2. قلت لهم متأكدين؟ قال طبعا متأكدين. آخذ معي قطارة فيها مي، قطارة عيون، أنقط نقطة على الطاولة، أقول لهم كم نقطة فيها؟ يقولوا نقطة. أحط كمان نقطة فوقها، قلت لهم هي نقطة زائد نقطة، قديش عندي؟ ما يردوش. هو المعلم قال لهم 2، والكتاب المقرر بيقول لهم 2، كل عباقرة الرياضيات بيقولوا 2، وعينيهم بتقول 1. Our mission is to create data-led educational visual stories that put forward Palestinian narratives and histories. Our visuals are tools that anyone can use to educate and communicate the messages of the movement for Palestinian liberation. I hope someday people don't need the visuals that we produce. I hope someday they just will be able to exist as a historical record and as an artifact of a structure of a struggle. But yeah, it's a kind of paradoxical sort of work where the hope is in hoping that we someday don't have to exist, while still, grounding ourselves in the pes optimism of our present moment, where it's imperative on us to continue making these visuals and working with, with our communities and all of this. Radical education literally means unplugging oneself from metaphysical words, meanings, knowledge, and returning to the roots. Yes, that is the idea. And particularly when he said it's returning to what has been stolen from us and made invisible, looking for wisdom instead of truth. Yes, I like that very much. And I like it particularly when he described radical education associated with the soils that form the source of living, learning, and personal communal nurturance. We are basically, our main principle in our university is learning in freedom by doing what you want to learn. And that is exactly what we are doing. الحلم هو يتطور، والمخيل السياسي يتطور مع تطور الناس وتطور الرؤية الذاتية، احترامنا لذاتنا، احترامنا لموروثنا، تملكنا للموروث، وقدرتنا بالأساس على التغيير. وأنا هون عملياً بفكر إنه هذا التحرر هو مش بس تحرر بمفهوم تحرر من المعارف المبنية اللي بيعطونا إياها بالجامعات والمعارف الغربية اللي بيعطونا إياها بالجامعات فقط، إلا التحرر هو كمان بإن نقدر إن ننقذ ذاتنا وناخذ المعارف اللي تعاملنا اللي أخذناها من موروثنا بشكل نقدي ونطورها ونتعامل معها. استعارة أخرى من جرامشي، يعني فكرة إنه في عقل متشائم بس في إرادة متفائلة. الإرادة المتفائلة هي اللي بتخلينا نفكر بالخروج من المأزق. وأنا شخصيا كل ما بشوف سوداوية في الجامعة وفي المجتمع اللي محيط فينا في كل يعني
بكل حذافيره. بفكر دائما انه يعني مره اخرى لولا فسحه الامل، زي ما بيقول زياد رحباني، يعني بنضلنا محل اكسر. فبتصور لازم نفكر بذواتنا القادم كثير اجمل من الحال يعني. فالامل هو اللي بيدفعنا للعمل وبيدفعنا للحب مثل ما قالت نبيلة بالتأكيد. العرب أول ما جامعة بنوها كان اسمها بيت الحكمة. حالياً على رأس الجامعات هي هارفارد اللي شعارها الحقيقة. أنا بالنسبة لي هذا انحطاط ولازم نتخلص منه، لأنه كلمة الحقيقة يعني فيش حدا عنده حقيقة بده يروح على هارفارد مشان يعرف الحقيقة، وإذا اختلف معهم شوي بأكل هوا. The real challenge is how we can really use the tools instead of being used by the tools. All these technologies, all these new technologies are particularly threatening. And we need to have the spirit of sufficiency and to have a kind of austerity in the use of these tools, to use them really as tools and not be used by them. So to us, that's what radical education can mean. It means getting at the root, going beyond news headlines and looking at the structural aspects of, sort of not even abstract, but sort of difficult to visualize concepts, sort of like the structure of apartheid or the structure of colonialism, and communicating that within the movement. So in this idea of, producing within the movement and for the movement. إعادة اعتبار لليومي، لأنه اليومي هو اللي بيخلينا نفكر بطريقة مختلفة ونفكر بأدواتنا. يعني بمعنى آخر إعادة الاعتبار للميدان، للحقل، للمعاش. وهذا هو اللي بيعطينا يعني أنا بعتقد بوصلتنا هو الميدان وليس يعني الاستخراج من الواقع. عادة يعني إحنا بنركز على تغيير الخطاب من خطاب في داخل بالسياق تبعنا. في عندنا كثير من محاولات التركيز على كوننا ضحية، فإحنا عملياً بنحاول إن نغير الخطاب من خطاب الضحية لخطاب المسؤولية.